يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم طالعين استكشاف في أحداث بنعاج. يا أخواني، راح أراويكم أقوى قمة جبلية في جبال بنعاج. أقوى هاي، شوف هذا أعلى علوة بالعالم. هاي شوفوا أخوان، أقوى، العفو، أعلى علوة في بنعاج، بهذاك الصوب ماكو نفسها. okay يا اخوان، ان شاء الله تستمتعون معانا. لا تنسى ال like والاشتراك في القناة. طبعا اراويك الماي كلش ناقص يا اخوان، بس يريد يشغل يشغله. okay يا اخوان، مثل ما شايفين. اي يا اخواني، مثل ما شايفين، هاي الاجواء يا اخواني. طبعا سمعت صوت قوية في احداث غادم من هذا الصوت. يا اخواني، لا تنسى ال like والاشتراك في القناة. اهم شيء تفعيل الجرس، خاصة شيء هذا اليوتيوب قدامك. هسه انت جاي تشاهدني، جاي تشاهد، دوس like، دوس اشتراك وشاهد. اذا هذا الفيديو ما عجبك لا تخلي like. اخوان، احنا نوصل ان شاء الله احنا 40 متابع، احنا نوصل 50 او 100. اذا وصلت 50 لا افتح بث مباشر، هو بس 50 بيفتح بث مباشر وقدامكم. طبعا اخوان، هاي الجحور بالقاع كلها مارت، ارارب، العفو، جريدية. حشاكم. هسه نروح نصحى جد، okay يا اخوان، يجي يطيح منه لا صدقون يرجع الي كسر الكسر. طبعا يا اخوان تعورت بيدي، اشوف الزرقة على اخوان، حتى ظن العظم طلع. هنا علوة كلش قوية، شوفوا ارفع الموبايل كل ما عنده قوة. يا اخواني بعد شوي اطق السماء. شقاكم يا اخوان، راح اعطيكم سؤال يا اخواني، يقول شلون يسمون الجرة مالت الماي. شوف اخواني، اراويكم دقيقة. هذا التراب الاحمر اسمه تراب احمر. شوف شلون احمر اخوان، شوف هذا ابيض، هذا كله هذا التراب الاحمر يسمونه. شوفوا هاي الحمار بالقاع كله تراب احمر مثل ما شايفين. هاي اسمه تراب الاحمر، ما الجحر مكسر هنا. شوف هذا الجحر يا اخواني، طبعا ماتوا بالحصين. هذا الجحر ماتوا بالحصين يا واوي، لا بالحصين هيك يا اخوان. هذا جحر واحد وايد. بسم الله يا اخوان، وحق علي لقيت لي جحر واوي. بسم الله اخوان، خفت فرع عليه والحسين ما كذب يا اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. عارف يا واوي هنا. بسم الله. هاي شوفوا الجحر. اخوان بسم الله. حق الحسين جاني واو، والحسين يا اخوان، يقول الحسين ما كذب، هذا حفر واوي. شوف هسه راح يطلع ثاني شوي. شوف هذا الخيال مالتي، هذا الخيال. لا لا، هذا ناب الحصان يا اخوان. طبعا مثل ما شفتن هاي الحفرة بحصين، هذه مغامرة من الديوانية. طبعا هو يا رب ديابه، هذه مخاطرة يقول لها راح حفر واوي هنا. شفت بعين الواوي شلون يزير عليه، مثل ما شفت شلون زار اخوان مدة التصوير وزار على التصوير. انا طبعا ما انزل اراكم هذا الحصان الميت هنا قبل شهر شهرين، هذا لاقين بس عظامه. نروح نشوفه. يا اخوان، شايلينه ولا يخلونه شايلينه يا اخوان. ذاك الجحر يم هاي صورته فوق، يريد يشوفها. طبعا اخواني كل شعب المغامرات هنا. طبعا هاي العلوة قلت لكم عليها، هذا جحر واحد، جحر واحد. طبعا يا اخوان جحر، هذا جحر اخر. هذا اخوان شوفوا جحر اخر، هذا واحد، هذا بالعلوة وهذا واحد. طبعا هذين توهم مسويات، بدا موسم الحيوانات البرية. شوفوا اخوان، لا اخوان هذا صغير، هذا من زمان، وهذا جديد، هذا رقم جديد. علي ترى جديد يستاهلون المتابعين. بسم الله، كان ما طفر عليه يا اخوان. شوفوا هاي الهكر طبعا جديد بعده. اخواني راح اخلي الكاميرا تصور هنا دقيقة وارجع لها. شوف ايش يطلع ما ايش يطلع. طبعا ادخل شنو بعد، بس ارجع معاكم. اخوان واضح التصوير، ارجع قدامكم ان شاء الله يطلعوا ويشوفونه. يا علي اخواني، هاي صورة ابو الحصين فوق الفيديو، تريدون شوفوها. طبعا ما اقدر اخلي موبايلي عم خاف يعرف اشوف شنو. يا اخواني مثل ما شفتوا الفيديو رعب ورعب. طبعا يا اخواني اماكن مرعبة هنا كلش. طبعا ما اقدر منه نطلنا. يا الله، طبعا والله ما اخاف يا اخواني، هي اساسا قدامي. مغامر حسين جبار، مغامر ابن الديوانية، مغامر نوفل الكناص، مصربو، هذول مشهورين على اليوتيوب، تحياتي لهم. مغامر حسين جبار، ربع الصياد. طبعا تحية خاصة لجميع المتابعين، وتحية خاصة لنوفل الكناص وصلبوه، ومغامر ابن الديوانية. هنطلع من هذاك الدرب، هذا بيكون الخنازير. طبعا هذا الشارع الغاد يا أحداء، شارع الرئيسي أو يسمونه أنواع الأسامي. طبعا شايف خنازير ميتة بيه هواي، تدمع سيارة هاي بالليل مو تجي خنازير تعبر زرعتي تاكل تصفر لي. أحداء المتابعين راسلني قال السلام عليكم يا مغامر حسين جبار ربع الصياد، تحياتي له، تحياتي لجميع المتابعين. طبعا وين السلاق البري؟ قال لي تدلل لحراويك المكان السلاق البري في أحداء بن عاش. هذا السلاق البري تلقى مثل هاي، تلقى سلاق بري تمشي وين ريقان زرع وين الفروك، تلقى هذا السلاق البري أو أشكال أنواع السلاقات. هلا لكم أنواع السلاق. هذا إخوان السلاق لآخر من الورق الكبير. طبعا هذا يشوفها مو سلاق يا اخوان، هذا اسمه دغل. طبعا الحنجل متروس الزرع. بدأ موسم الحيوانات البرية مثل ابو الحصيني والواوي والثعلب وغيره ما ذلك. طبعا يا شفتوا هذا الورد طلع بالزرع، شوفوه هذا الورد يا طلع بالزرع يا اخوان. هذا الورد يا طلع بالزرع، شوفوه. احسبوا الحيوانات فرخت من هسه. والواوي يريد فروخ واوية، فروخ الواوية ذني يربونهن ويصيرون يعني باوي يفتهم. اكو واحدة قفص واوي يا اخواني، قفص واوي. مشى هذا اكو واحد ياكل غنم، الواوي ياكل بالغنم مالته. قال له راح يشوف قفص، اشترى قفص وحطه. طبعا يا ما تلبس جفوف، اي جفوف يا ما تلبس ما يصير الواوي. اوكي يا اخوان، يعني يشتم ريحة ايديك، يفتهم انه انسان ناصب هذا القفص. انا طبعا ناصب فخ هنا كم خوف جسته بيدي، كل شي ما ناصب وياه. حتى تشوفوه ما ناصب. طبعا لهسه ما صايد. قولوا ليش؟ كان تشوفوه ما ناصب. اوكي يا اخوان، لايك واشتراك بالقناة، لايك واشتراك بالقناة. اخواني يريد يعلق ويدلل. يا الله المتابعين كذا قل لي ما تطلع بلاك صوب العاش الاخر، صورنا مقطع فيديو، والله يدللون المتابعين. ابشروا وانا خادم. طبعا يا اخواني ان شاء الله اروح في الباسكل اعبر من هناك. سابق فيديو كان عبرت ورحت للجزير وكل شيء وكل شيء سويت يا اخوان. يلا يا اخواني، ولهناك ونهاية الحلقة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، خلي لايك واشتراك بالقناة. اوكي يا اخوان، قلت لك خاسر شيء دوس لايك هسه، دوس لايك، دوس لايك. لا ما اطفي الفيديو ما دوس لايك. سمعت صوت اللايك داسه، والاشتراك ما اطفي الفيديو ما تدوس اشتراك. عافية، كفو كفو منه، كفو منه، وكفو كفو هو ابن الكفو اللي يخلي لايك واشتراك بالقناة. يعني كلش مو شلون ما كان كفو. يلا باي يا اخوان، لهنا كنا نهاية الحلقة.